وبقى في عنده ركوب جامد واللحمه باظت مني. انت السيسي دلوقتي مش انا من الشعب وهو بيبص للشعب؟ هو دلوقتي لما نزل الحاجات في الجمعيه مدعمه لناس وناس ناس، طب انا اتخرب بيتي، انا ببيع اهو ب 40، انت شوف الرابطه ب 40 و45، بل بالعكس الجمعيات بتبيع ب 45 وب 55 و65، بس بيقول لك طبعا كده. فكان نزل برضك بص لنا وبص لهم، لكن كده حصل اللي احنا دلوقتي اتخرب بيتي مفيش اقبال خالص خالص، ولحم ضرب واللحم باظ. انا تعالى شوف اللحم السواد ده اهو بقى لي 4 ايام ما استفتحتش بجنيه، فانا مش عارفه ليه كده. احنا بنقول كلنا شعب وكلنا يعني الاستهلاك، انا واحده بياعه مش ولا منتجه ولا صاحبه بتاع، انا ببيع. لما برضك انا مش هصعب على السيسي، هي هصعب عليه. ودلوقتي انا دلوقتي هتيجي في الموسم بتاع العيد ده هيتخرب بيتي والناس هتقف تقول لي هتيجي عليك، يبقى ده من ايه؟ من ايه بقى والنبي؟ مش من وقف الحل؟ يعني في وقت لما كان اللحمه رخيصه كنت بكسب ده، كنت بكسب ده، لكن غاليه مش لاقي ابيعه، مش بل بالعكس اتخرب بيتي والله. انت بتشتريها اصلا غاليه؟ بشتريها غاليه، انا دلوقتي واحده بياعه بشتريها من التاجر غاليه. بتشتريها بكام بقى وبتباعها بكام؟ بيبي داري ب 55 عشان انا اكسب ابيعها ب 65، ببيع القشر ديت اهي ب 45 زي الجمعيات.